الحيوان بيعرف الحلال من الحرام. القطة بتاكل الأكل اللي بتديهولها وهي قاعدة جنبك وبتتمسح فيه، لكن لو نسيت فرخة في المطبخ اتفرج عليها وهي رايحة تسرقها، بتخطفها ازاي وبتجري ازاي بعدها، لأنها عارفة إنها عاملة حاجة غلط. دي من فلسفة دكتور مصطفى محمود. من عظمة النفس البشرية وفطرتها القدرة على التمييز بين الحق والباطل والحرام والحلال، بس لو اديتها فرصتها في التأمل والمصارحة. وأظن إننا في زمن فيه العجب العجاب من الفتاوي. الأهرامات حرام، توم جيري حرام، التلفزيون أصلا حرام، وشرب السجاير في رمضان ما بيفطرش. وأخيرا وليس آخرا، كاس العالم طلع حرام عشان بيضيع الوقت وبيخلينا نلعب مع الكفار. والكارثة إن الحاجات دي بتترجم بره وبتنزل عندهم في الجرايد. يعني الله يسامحهم بيشوهوا في الإسلام وبيفضحوا فينا. وفتوى بفتوى بقى أهي الفضايح دي حرام وهيدخلوا النار. اديني فاتت اهو. لا اوعي تتكلمي عن النار. اكيد طبعا، يعني انا الا النار، بهزر. لا ولا هزار. انت كده كنت لسه هقول لك النار. ايه كنت لسه هقول لك الحته دي. خلينا الاول نتكلم في الحرام وناخد جوله كده في الكتب السماويه، وبعدين الحرام والحلال، وبعد كده نتكلم نعمق اكتر عشان الناس تعرف تسمي الحاجات باساميها. في التوراه: ويكون المأخوذ بالحرام يحرق بالنار هو وكل ما له، لأنه تعدى عهد الرب، ولأنه عمل قباحة في إسرائيل. قد أخطأ إسرائيل، دي آية تانية، بل تعدوا عهدي الذي أمرتهم به، دي في التوراة. بل أخذوا من الحرام، بل سرقوا، بل أنكروا، بل وضعوا في أمتعتهم. في الإنجيل: لأن زمان الحياة الذي مضى يكفينا لنكون قد عملنا إرادة الأمم، سالكين في الدعارة والشهوات وإدمان الخمر والبطر والمنادمات وعبادة الأوثان المحرمة. في القرآن: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. فآية تانية: يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات. قل إنما حرم، وركزي في الآية دي كويس قوي، قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن، والإثم والبغي بغير الحق، وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. حرام. الخمسة دول. الظن إثم. حرام. أو مش الظن إثم، إن بعض الظن إثم، وربنا حرم الإثم. والظن تفكير. نية بقى. إن أنا أقول هيخشوا النار، ده بتكلم على ربنا من غير علم، دي بتاعت ربنا، حرام. حتى لو هزار هننتبه. ده هيخش الجنة، أنا مالي، ما ينفعش، حرام. حتى لو من باب الدعابة كده مش صح. ما ينفعش أهزر مع ربنا، دعابة. لا اللي هو يعني هم ده الشيء الطبيعي عندهم، هيدخل النار ده هيدخل الجنة. لا أنا أقول اللي بيعمل أوامر ربنا إن شاء الله يدخل الجنة، اللي بيعصي ربنا يدخل النار. لكن هتكلم على شخص بعينه لا. لا طبعا مش شغلي. حلو كده؟ طبعا. وبالتالي لما اكون منتبه بقى عشان اسمي الحاجات باساميها، لاني وانا قصدت اجيب حته حلال وحرام هنا، لاني بدات اكتشف. احنا بنتكلم في الطاقه وعملنا كذا كورس عن الطاقه للشباب، وبدانا ننتبه في الطاقه ان الموضوع بتاع الحلال والحرام بيبان جدا وبيأثر على طاقه البني ادم. اي انسان بيعمل حاجه حرام طاقته بتبقى في ادنى حالتها، وبيجذب سلبيات رهيبه لحياته. احنا بقى وقعنا في زمن بيسمي الحاجات بغير اساميها. هديكي مثال بسيط. مثلا واحد النهارده جايب نسخه كذا منسوخه، ما تسميهاش منسوخه، قول نسخه حرام. حضرتك تقصد السيديهات اللي بتبقى انت مش الاغاني اللي بينزلوا. كنت لسه اقول انت مش واخد بالك ان دي حاجه حرام. ده جهد اشخاص، قد تتفق على المضمون او تختلف، بس ده جهد بني ادم. يعني احنا مثلا كان مره عندي حاله كانت غريبه جدا، من ضمن الشباب اللي جم كانوا عندهم مشكله نفسيه. شاب كان مجتهد جدا ومخلص كليه هندسه، وبعد ما اشتغل قرر يعمل شركه سوفت وير، وبدا يشتغل هو ومجموعه من اصحابه، واخدوا مكان وقعدوا يشتغلوا 6 شهور في برنامج. بعد ما طلعوا نسخه منه اتسرق واتنسخ واتكبير وخلاص، والدنيا وفلسوا وقفلوا الشركه. ليه؟ لأن الناس استسهلت كلمة النسخ، أصله منسوخ ومش مدرك إنه بيعمل حاجة حرام. صح.
بياكل اكل ناس بالباطل. والافلام اللي بتتعمل لها داونلود ايا كان بقى، لسه هكمل بقى. وبالتالي قول بس كده اساميها واساميها، بحيث تبقى عارف ان انت الان شغال على نسخه من سوفت وير حرام. قول حرام، وبالتالي هتدرك ان الفلوس اللي انت بتعملها بيزنس من ورا الموضوع ده انت عارف تبقى ايه. ما بني على باطل فهو باطل. وبالتالي علماء كتير في عالمنا العربي، يعني بره في الغرب، لان حته حلال وحرام في الحياه دي عاملينها بمعايير صارمه جدا. مفيش مخلوق يقدر يسرق سطر من كتاب. ولو اثبت ان سرق سطر ممكن يعمل عليه، يرفع عليه قضيه وياخد تعويض بملايين. صح. فهناك العلماء ممكن يالف كتاب ويبقى ملياردير من كتاب. ده علمه، جهده طلعه وبقى مليونير. ده علم. احنا في عالمنا دمرنا العلم باستسهال سرقه العلم على اعتبار ان اصله علم. يعني ايه؟ يعني حاجه ملهاش ثمن. ولسه لما نتكلم في المعلومات هندرك قد ايه ان المعلومات هي اغلى سلعه في العالم وفي الكون. عشان كده اول امر ربنا امرنا بيه اقرا. والان احنا بنطبق الدين، بنقرا كويس قوي واكتر شعب بيقرا. المهم، فاللي بيحصل ايه بقى؟ ان انا يعني انا هحكي قصه عن نفسي. اول ما في يوم من الايام انتبهت، انا بقول لك دراستي للطاقه دي فهمتني حاجات كتير جدا، فهمتني عمق وروح ديننا وانا مش واخد بالي. كنا بنقلد بغبغانات بس. فبدات اكتشف ان انا كل حياتي حاجات حرام. الكمبيوتر اللي انا بعمل عليه كل البيزنس بتاعي حرام، وبالتالي مش عارف اتهنى بفلوس. عندي ديون وعندي لخبطه وعندي حاجات كانت ملخبطه لي حياتي وانا مش فاهم ليه. يا رب انا عملت ايه؟ انا ادركت ان ده جزاء بس ما كنتش عارف انا عامل ايه. عشان بس منزل ويندوز مضروب. ايوه، انا منزل ويندوز ولا منزل سوفت وير لاي برنامج، فوتوشوب، بريمير، ايا كان اسم البرنامج، كلها منسوخه وشغلي كله عليه. فالفلوس بتطير ودايما مديون ومش عارف اتهنى بيها معايا. لغايه ما انت اكتشفت المعلومه دي، فقلت طب اجرب. طب يا رب انا ما فيش معايا فلوس، ما كنتش ساعتها عارف اشتري حتى نسخه، كانت غاليه بالنسبه لي يعني. فقلت خلاص يا رب انا هتحرى الحلال وبنيه الحلال هنزل اعمل كده. وقمت جايب نسخه، قلت على الاقل حتى السيستم يكون حلال، وبعد كده ابدا احاول تدريجيا يعني. لا تدركي كم السعاده اللي كنت طاير فيها وانا شاري اسطوانه اصليه. حطيت الويندوز حسيت بنظافه. صح. احساس عمري في حياتي ما حسيته. يكفي الاحساس ده بس معايا. قلت الله ايه الاحساس الحلو ده، والله العظيم بعد كده مش هجيب حاجه الا لما اكون متاكد انها من النسخه الاصليه او من اللي عاملها محللها لي معايا. تصدقيني لو قلت لك ان انا ما في شيء بعدها احتاجته في حياتي الا وكان عندي فلوس وجبته. سبحان ليه الله. بقى؟ لان ربنا امرنا اوامر قد نكتشفها بالعلم. الطاقه في الابحاث دلوقتي اكتشف العلماء ان الانسان اول ما يعمل حاجه حرام جسمه بيطلع طاقه سلبيه بتتراكم حوالين جسمه. يوم ايه اللي يحصل؟ تشد له كل البلاوي. فانا ليه ازود الطاقه دي والسلبيه دي؟ ما انا احلل الموضوع. انا اعرف علماء كبار واولادهم واحفادهم مفلسين، والمكتبات اخذت الكتب بتاعتهم ونسختها وبتطبعها وتاخد الفلوس وهو ما ياخدش حاجه. الناس اللي بتدخل على الفيسبوك او على الانترنت وتعمل داونلود لكتب PDF حرام وهو مش واخد باله. خلي بالكم. هقول لك برضو مثال تاني كنت مجربه. كان في كتب كتير والشباب ينتبه للحته دي. هتلاقي نفسك عندك آلاف الكتب بس لن تستفيد منها شيء لانها حرام. ولو قريت الكتاب مش هتحصل على المعلومه اللي تغير لك حياتك. وخدها قاعده واتحداك لانه منسوخ او مسروق. كان عندي مره كتاب كنت قاريه، وبعدين لما بدات بقى عايز اعمل الحلال، فكان في معرض الكتاب لقيته، قلت ما انا كنت جايبه قاريه، لا انا هحلل فلوسه. قمت شاريه، كان ب 25 جنيه 30 جنيه حاجه زي كده تقريبا. قمت محلله وانا بقراه يا ساره، والله العظيم كاني اول مره في حياتي اقراه. سبحان الله. والمعلومات بتنور في دماغي ازاي ما كنتش واخد بالي من كده لاني حللتها معايا. فانا عايزك بس تسميها باساميها. في ناس بتقعد تعمل داونلود، وحتى على لو اغاني، حتى لو اغاني، نفترض ان انت يا سيدي بتعتبر الاغاني حرام، مش من حقك ان انت تعملها داونلود يا حبيبي. مش هي حرام؟ واللي بيعملها كافر يا سيدي، حتى مشرك بالله، حتى ملحد، بس ده حقه. عند الحقوق اقف. ده انا شوف جايبك الاكستريم. لو انت معتبرها حرام واللي بيعملها كافر، مش من حقك تعملها داونلود. يعني اي حد قاعد كده بينزل اي اغنيه، ده انا مش بتكلم صح فيه. خالص. وبالتالي لما تكون انت مدرك بقى، وخلي بالك اللي بقوله ده
ممكن يرفع اقتصاد الدوله بطريقه رهيبه. ده انا هقول لك حاجه اخطر كمان. مش اتكلمنا عن الاتقان في حلقه من الحلقات؟ بالظبط. في شركات متقنه بتصرف مبالغ ضخمه على الاتقان. يوم ايه اللي يحصل بقى؟ يوم جاي حد حرامي ولص، يوم واخد الماركه دي حاططها على منتج هو اللي مقلده. والمنتج ده ممكن يخلي الشركه المتقنه تبدا تفلس وما تعرفش تصرف على انتاجها، وتبدا تخلي الله طب ما المنتج بتاعي المتقلد بيبيع اهو بيكسب اكتر مني، طب انا ليه متقن؟ فانا انزل بقى في الجوده عشان انزل السعر. يبقى غلط على اللي بيشتري كمان المنتج المتقلد. ايوه، فاللي بيروح يشتري منتج حرام، وده حرام عشان متقلد وعليه اسم ماركه. أيوة. يا سيدي اشتري منتج حديث مش عارف الاتقان بيبقى غالي شويه. وغالي على اللي مش بيتبع الدين الصح. اللي بيتبع الدين الصح مستحيل يبقى حاجه غاليه عليه، هيبقى عنده فلوسها اكيد. وزي ما قلنا في حلقه الدين، لو ما كنتش عندك النعم من كل اتجاه يبقى انت ماشي غلط. خدي قاعده. طب والفقير؟ هو السبب، وربنا هيحاسبه كان فقير ليه. ويوم القيامه يقف قدام ربنا هيقول له انا قايل لك في الكتاب اللي يخليك غني انت كنت فقير ليه، وهيحاسبه. ايه ده يا دكتور احمد، معقوله؟ ما الناس في الطراوه. دي قضيه ثانيه خالص. الناس في الطراوه. المريض هيتحاسب كان مريض ليه؟ الفقير هيتحاسب كان فقير ليه؟ انا منزل لك كتاب يخلي حياتك جنه وقايل لك ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات. معايا؟ وبالتالي اللي انا اقصده مش ان احنا هنتحاسب عن عمرك فيما افنيته في فقر. ومن الآية بتاعت ولنبلونكم بنقص من الماء والجوع والأنفس ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات لما تعملوا الأخطاء. ما دي الآية احنا قلنا في آيات محكمة وآيات متشابهة. صح. فالابتلاء بيجي سلبي. بس قلنا الابتلاء ممكن سلبي وممكن إيجابي. أيوه انتبهي كده، ركزي معايا. هديكي مثال دلوقتي. أنا دلوقتي مثلا دكتور في الجامعة، وقمت داخل على الطلاب النهارده قمت قايل لهم اللي هيتأخر مثلا هظبطه. فسألوني طب عرفنا ايه ده؟ قمت قايل لهم بعد كده تاني يوم سأظبطنكم بإني هوقفك ومش هديك درجات وهعمل لك. يبقى ده لما تتأخر. فربنا بيقول بقى الآيات المحكمة إن الذنب بيجي بسببك. الابتلاء لما تعمل حاجة سلبية. ما أصابكم مصيبة فبما كسبت أيديكم وما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك. الابتلاءات السلبية دي بقى اللي هي إيه؟ شيء من الخوف والجوع، نقص من الأموال، أنفس، ثمرات. القراءات عن إن في مثلا صحابة فقراء، هل ده جزاء برضو ليهم وربنا يحاسبهم؟ لو سمحتي. هو أنا بستمد ديني من تاريخ ولا بستمد ديني من كتاب ربنا؟ أكيد من كتاب يعني ربنا. النهارده بس معلش يعني الصحابة مثلا ما فيش في حد بيغلط مثلا، يعني ما كانش حد بيشتم والنبي بيعدل له مثلا. كل الناس كانت فاهمه عمق الدين صح، فاهمينه كله 100%. ولكن الفتره اللي طبقوا فيها الدين صح ما كانش فيه فقير في الدوله. صح ولا غلط؟ انا بقى ما اجيش انا ما اعرفش مين اللي كان فقير ده، ما اعرفش هو ايه. وبالتالي لما يبقى النبي بيقول اللهم اني اعوذ بك من الكفر والفقر، بيستعيذ منها، يبقى حاجه حلوه ولا وحشه؟ اكيد حاجه وحشه. طيب وبالتالي اللي انا اقصده بقى لما النبي يقول اللهم اني اعوذ بك من الكفر، اللي يبقى كافر مش هيتحاسب؟ طب اللهم اني اعوذ بك من الفقر، اللي يبقى فقير مش هيتحاسب؟ ولا اشمعنى دي بقى؟ طب ناخد فاصل ونرجع. ناخد فاصل. رجعنا تاني وبنتكلم عن الحلال والحرام، وفي وسط الكلام جت سيره الفقر، فدكتور احمد قال ان الفقير يحاسب على فقره. كل انسان هيحاسب على كل حاجه. فبس دي معلومه صادمه جدا. خديها قاعده كده. كل انسان هيحاسب على كل حاجه بيعملها. عمره فيما افناه. وبالتالي الفقير سيحاسب على فقره، كنت فقير ليه وعملت ايه لما كنت فقير. والغني هيحاسب على غناه، كنت غني منين وجبت فلوسك منين وعملت بيها ايه. كله هيتحاسب. ده اكيد. وبالتالي انا اقصده بقى ايه، محدش يفكر ان انا فقير هو ده قدري. لا يا حبيبي، ده كذب على ربنا. وان تقولوا والله ما لا تعلمون، ده حرام. هو انت طلعت عند ربنا سالته قال لك انا عايزك تكون فقير؟ ده سوء ظن بالله. انتبهي كده، ربنا قال الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء. والظن تفكير على فكرة. مش رزق، مش الارزاق بتقسم؟ الارزاق تقسم. انتبهي كده.
يعني ايه كلمه ارزاق تقسم؟ انا النهارده بفتح شركه وده نموذج للدنيا. فبفتح شركه هيكون فيها بوزيشن لرئيس مجلس اداره، ومكان تاني لمدير كذا، ومكان تاني لسكرتير، ومكان تاني لمحاسب، ومكان تاني لعامل نظافه، ومكان تاني لبواب. انا قسمتهم اهو، واللي عايز خد، وانت اللي السبب. عايز اخد، وانت السبب. وبالتالي اللي عاوز يكون محاسب شد حيلك يلا. عمر ما كان الفقر ابتلاء، لان حضرتك اصلا رافض فكره الابتلاء. اتفقنا بقى السلبي ما احنا اتفقنا اهو، حطينا القواعد في الاول. قول ده جزاء. ده احنا كل شيوخ الدنيا بتصبر الفقير. مش عايز اتكلم عن لا انا ما بتكلمش على حد، انا بتكلم على قاعده عامه. ما ده اللي بتكلم ان دائما نصبر الفقير. انت من اصبر واحتسب. ما ده اللي بتكلم فيه. اصبر دي هنتكلم فيها في الحلقه من الاخيره تقريبا عن الصبر. ان برضو معلش انا اسف، ان الصبر اللي معظم الناس والصبر علم نفس سيكولوجي اللي الناس اللي بتتكلم عن الصبر، انا سمعت كتير جدا ما حدش فاهم يعني ايه صبر اصلا، وبيروجوا للقهر والكبت على ان هو الصبر. الكتم يعني اصبر، ومش ده معناه خالص. وهديكي حته كده، لو الصبر ما كنتش مستمتع مش صبر. زي طيب ما اتفقنا ما جعل عليكم في الدين من ايه؟ من حرج. ما فيش حاجه في الدين فيها ايه الم نفسي. طيب احنا عشان نعدي النقطه طيب. دي، هي برضو الفقير يعني حضرتك تقصد معنى توضيحا للكلام انه ياخد بالاسباب عشان يخرج من محنته. اقصد بقى اذا كان حد بيسمعني فقير، قول انا اكيد عامل حاجه. طالما ربنا لم يستجب دعائي ويغنيني، اذا انا عامل حاجه. قوم شد حيلك. اكيد انتبهي، الفقير وخديها قاعده مني بحكم اللي انا شفته مع خبرتي في الحياه وبتعامل مع الشباب، اكيد يا مستني حاجه، يا مستني فرصه، يا عمال يركز على اللي مش عنده، يا عمال يبص على اللي عند الناس، يا عمال يندب حظه على اللي فات. لن يخرج عن الخمسه دول. هعيدها تاني برضو، ان لم تكن سعيد مستمتع، وإن لم تكن في كامل الصحة والعافية، وإن لم يكن الرزق يأتيك تام من كل اتجاه، فاعلم أنك تطبق الدين بشكل خطأ أو أخذته من مصدر غلط. قوم صحصح بقى وسميها بأساميها ودور. عندنا ملايين تحت خط الفقر كتير وهم سبب. على فكرة ممكن يكون مستني حكومة، مستني كذا. خليك مستني يا حبيبي، خليك مستني. وهقول لك نفس الكلمة اللي قلتها لشباب كتير جدا. مستني بقالك قد إيه؟ خليك مستني، والقرار قرارك، وانت اللي بتختار. انت السبب. في غيرك ما استناش وعارف يعمل بزنس ويعمل كويس ويكسب اللي هو عايزه. احنا لازم كنا نعمل حلقه عن الفقر، حلقه كبيره اولها لاخرها. طيب هنتكلم فيها بعد كده. خلينا بس دلوقتي احنا بنتكلم في الحلال. ان احد اهم اسباب لخبطه الحياه عند الناس ان هم بيعملوا حاجات كتير حرام ومش ما يعرفوش انها حرام، مش واخدين بالهم اصلا، مش واخد باله ومسميها بغير اساميها. معايا؟ كلمة حرام دي كبيرة قوي، وحضرتك دايما تقول نسمي الحاجة بأساميها. كنت لسه هقول بقى بين الحلال والحرام. أيوة بقى حتة مهمة جدا جدا، ودي حتة فقهية خطيرة، وعلماء الفقه يمكن بيتكلموا فيها كتير. عشان كده بقول لهم لما يعني نصيحة مني، لما تيجي تسمع عن الدين في الحلال والحرام والفتاوي، اسمع من حد دارس فقه، مش توحيد ولا حديث ولا سيرة ولا الكلام ده، دول غير أهل الفتوى. معايا؟ والفتوى معناها استحداث أمر جديد لحالة معينة، لأن ممكن أنا الحاجة حلال وأنت بالنسبة لك تكون حرام، يبقى المفتي يفتي لك إن دي بالنسبة لك حرام لكن هي أصلا حلال. تمام. أو حاجة حرام والمفتي يفتيها لك إن أنت بالنسبة لك حلال. صح، زي على سبيل المثال الطلاق دايما يقولوا أيا كان. اللي أنا أقصده إن المفتي دي دراسته دارس وعارف إزاي يستنبط الأحكام فيستصدر الحكم الحلال من الحرام. لكن الاشخاص العاديين بقى عارفين الحلال بين والحرام بين. يعني حتى في حديث نبوي، الحلال ما احله الله والحرام ما حرمه الله وما سكت عنه فقد عفا او فهو مباح وما كان ربك نسيا. ربنا ما نسيش. يبقى اللي بيحصل ايه؟ ربنا في القرآن بالتفصيل ربنا بيقول وقد فصل لكم ما حرم عليكم بالتفصيل. خلاص كده؟ لأن الأصل في الأشياء الإباحة، فالحرام نازل فيه نص. يعني ما حدش يجي يقول لي اثبت لي إن دي حلال، لا غلط. ده اللي يقول حرام هو اللي يثبت، لأن الأصل أنا النهارده لابس ساعة اثبت لي إنها حلال، أنا لابس دبلة البس مش هينفع، أنا لابس مثلا أنا ركبت طيارة اثبت لي إنها حلال، لا الأصل في الأشياء الحل والإباحة خلاص، ولكن الحرام هو اللي ورد فيه نص أو شخص استنبط فتوى ان الشيء ده حرام لانه واخدها من منظور تاني محرم. يعني مثلا لا ضرر ولا ضرار،
حلو كده؟ تمام. يقوم احد العلماء يقوم شايف ان دي مضره، يقوم بالقياس او بالاجتهاد يعني يجتهد ان دي حرام. هقول لك حته مفاجاه خطيره بقى. ايه هي؟ ان اجتهاد الشخص غير ملزم لشخص اخر. يعني ايه؟ يعني لو حد اجتهد وقال دي حرام غير ملزمه ليك، ولكن ابدا تبين، بس انتبه ما تاخدش الكلمه وتروح تبلطج بقى اصل غير ملزمه ليا، لا، ما ربنا يحاسبك، ما انت ادرى. او يبقى جدال بقى. اللي بيقول لحد حرام وحلال انا بنبهك، انا لو انا مثلا عالم متخصص في الفقه هدي لك رايي في الفتوى اقول لك دي حرام، رحت اقتنعت بس قلت لا هي غير ملزمه وانت مدرك انها حرام، ما تحاسب عليها. ايه رايك ان اللي عمال اقوله ده كله في نهي شرعي، وده الدين. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. لأن ربنا اللي خلق الحاجات كلها مسمي لك الحلال والحرام. عشان كده حتى اللي دارس دين هيفهم الكلمة دي، إن في حاجة اسمها حلال أو حرام لذاته، وفي حرام للغاية بتاعته. بمعنى الخنزير حرام لذاته، أكله حرام ما ينفعش. ربنا حرم أكله، ليه ما نعرفش، بس ربنا حرم عليه. اخت مراتي حرام انا اتجوزها، اختي حرام اتجوزها، هي حرام لذاتها ما ينفعش. حلو كده؟ ما ينفعش اقعد افتي ولا افكر، خلاص ربنا حرمها. مسلمات. وفي حرام لغايه، بمعنى لو انا مسكت عصايه وضربتك فالحاجه دي حرام لان انا استخدمتها غلط. استخدمتها غلط، يبقى انا الغايه هي اللي غلط، مش العصايه اللي حرام. انا النهارده قاعد بتفرج على التلفزيون على افلام قذره، يبقى الفعل ده حرام، مش التلفزيون هو اللي حرام. وده اللي عمل لخبطه عند الناس زي كاس العالم كده. ايوه. فهو تصور ان انا ما ينفعش العب مع كفار من وجهه نظره، خلاص. وبالمناسبه اثبت ان هم كفار، ما ده حكم، ما دي مصيبه. احنا اساتذه، احنا اساتذه في الاحكام. والله لو الناس تدرك بس الحديث اللي بيقول من قال لاخيه يا كافر فقد باء بها احدهما، يعني لو ما كانش كافر تاخدها انت مالك، ما تركز في ورقتك ومالكش دعوه بالناس. وبالتالي دي حاجات منهي عنها. يبقى لازم بعد كده اقعد بقى اهدى، احاول احلل. طيب حد ممكن يسمعني يقول لي طب اصلا انا دلوقتي ما عنديش فلوس، لسه عارف المعلومات دي وهبدا ان شاء الله اطور. اقول لك حلو، حلل اللي حواليك بالنيه. بمعنى يا رب انا كنت عامل الحاجات دي كلها وجايبها حرام ما كنتش اعرف، والنهارده عرفت انها حرام، فتمنها دين في رقبتي لغايه ما يجي لي فلوس. كده انت حللتها وبقى دين. اشتغل بيها بنيه انها انا عارف ان انا ما كنتش دافع ثمنها مثلا صاحبها، وبالتالي يا رب انا هحللها ان هي دين عليا باذن الرحمن. يا رب اول ما ترزقني هبدا ادفعها، وانا بستخدمها زي ما هي. استخدمها عادي، واول ما يجي لك رزق ابدا طلعها. لو عملت كده ما وقفش الفعل على طول، لو مش قادر طبعا. لان مش هينفع حد لان كل واحد بحسب الحاله اللي هو فيها. حلو كده؟ وبالتالي تقدر انت ادرى، ما تقدرش خلاص الدنيا ملخبطه معاك، انوي بس حللها كده بالنيه بينك وبين ربنا. ولكن الرقم ثمنها ده دين عليا لفلان، واكتبه عندي دين كذا دين كذا دين كذا دين كذا. هتلاقي نفسك لانها كانت حرام عمال تستخدم حاجات كتير، لما تبدا تحطها ديون هتبدا توقف اللي ملوش لازمه، فهتقلل كميه الديون اللي عندك. يقوم يبدا ربنا يفتحها عليك لانك بدات تاخد بالحلال. بياخد الحلال والله ربنا بيفتح عليه فتح لا يتخيله. لو عملت 500 حلقه والله ما يدرك مدى. وقد يكون الامراض اللي بتحصل لجسمك هي تحليل او جزاء لهذا الحرام اللي انت اكلته وانت مش مدرك انه حرام اصلا وما تعرفش. تمام. دي الخطوات العمليه اللي كل واحد اول حاجه بقى اللي انا بعمله في حياتي وفي البيت، لازم ادرك حرام ولا حلال. وعندي كتاب ربنا شرح لنا فيه كل حاجه. احنا للاسف في ناس ما تعرفش عنه حاجه، بتسمع بس. يبقى سميها بقى سميها، تعرف تستمتع بيها او فيها، وانت السبب، اختار. شكرا يا دكتور احمد جدا، جزاك الله خير فعلا. شكرا جدا وشكرا ليكم، ونشوفكم بكره على خير ان شاء الله.